السلام عليكم. اليوم غادي نديرو أول توتوريال على الروبوتات. نبداو بإنبوت عادية غير باش نفهمو لي ديفيغونت إيتاب لي كاينين في الروبو. نديرو نوفو بروجي. البروجي غادي نديرو دي après غادي نديرو هنايا اون بار sur deux appuis. هنا إلا لاحظتي ملي كدير اون بار هاد لا كوموند ديال لا بار كتلقى هنايا لي تيب دو بار. هنايا كتلقى الروبوت كيفرق ما بين لي تيب دو بار. سكي نورمال البوطو مغاديش يديمونسيونا بحال كابل ولا بحال دياغونال ولا اون ترافيرس. كل واحد عندو لا ميثود ديالو باش غادي يديمونسيونا، كل واحد عندو لا ميثود باش غادي يتبارامترا. إلا بغيت نعرف أنا لي تيب ديال لي بار لي كاينين كيفاش كيتبارامترا، كيمكن ليا نجي لهنايا نهاد البلاصة هنا هنا نكليكي على بار دو فوا. غتعطيني بأن مثلا هاد البار هذا كيديمونسيوني سون ديفيرسيمون et avec flottement suivant l'axe Y يعني articulé. C'est bon. إلا خدينا بوتر عادية directement en flexion مفيهاش flottement وفيها الفينومين ديال الديفيرسيمون. حنايا مغاديش ندخلو اون ديتاي بزاف هادشي في البروميي توتوريال، حتى ابخي ونفصلو شوية في هاد البارامتراج. نديرو اون بار ديال 0 espace 0 مثلا اون بار دو 6 متر. 6 متر suivant l'axe X. غادي ندير 6 0 ajouter. Voilà, la barre. هنا هاد لا بار من IPE 100 التيب ديال البودر. حنا ماشي مشكل التيب في البروميي توتوريال غنختارو أي تيب، المهم نفهمو كيفاش لي ديفيرون فولي ديال ديمونسيونمون ديال هاد البودر. نجيو هنا لي زابوي نديرو ان ابوي روتيل هنا ان ابوي سامبل بروفيسيونيتي. هنايا بالنسبة في الروبو هاد لابارتي لي كاينة لتحت كاملة كونسيرن لافيشاج. هنا إلا كليكيت على هاد البخوميي هذا غيعطيني النيميرو ديال لي نوف. هنا كاتب ليا ان، هنايا دو. هاد لي دو نوف هاد لابار ديزاكتيفيها ندير هادي يعطيني هنا بأن عندي اون سول بار. كترسم بالفضاء غيكمل النيميروطاسيون. وهادي بوغ لي زابوي افيشي لي زابوي. وهادي بالنسبة للبروفيلي. هذا البروفيلي هو جيتو ايزومتريك نكليكي هنايا وغادي كيقول لي البروفيلي HEA اون ايزومتريك. نرجع لدابا. فوالا بحال اللي جرات العادة في الRDM بيان سور إلا درت أنايا عاوتاني لافيشاج الغبار لوكال ديما لاكس إكس هو هذا اللي بالأزرق. إكس هو اللي كيجمع لي صوت لي غرافيتي. هنايا عندنا زد هو اللي طالع الفوق ماشي هو إيكغيك، و إيكغيك هو اللي داخل لده. ديزاكتيفينا ونمشيو ماتنو ندخلو لي كات شارج. إلا لاحظتي هنايا كنديفينيغ لي شارج مكيعطينيش لا ما أنني ندخل لي شارج. خصني ضروري نكري ان كات شارج. هنايا مثلا كات شارج الأول ندير بيرمانون، نسمي الأول مثلا
poids propre. هذا poids propre automatiquement ديما لو بروميير شارج اللي تندخل في الروبو كيعطيها ديريكتومون البوا بروبر. دونك لاحظتي هنا زدت لنا واحد موان بي زد، يعني بي ديال ام فوا جي. دونك البوا بروبر ديال هاد البروفيلي، دونك هذا بيرمانون. ومن الأحسن نخليه أبار، مندخلش معاه دوطخ شارج. دونك نخلي هاد لا شارج ان داخل فيها غير البوا بروبر، ومنزيدش نزاحم معاها دوطخ شارج. دونك نجي هنا ندير مثلا اون اوتر شارج مثلا ديكسبلوطاسيون، ونسميها ajouter. C'est bon, donc on a deux charges de permanence de pop-up وكاينة d'exploitation. دونك هنا كنلقاو بأنه عطاني لا مال اللي كتشارج. يمكن لي أنا نجي مثلا سواء اون فورس نودال، يعني تكون في ان بوان ولا ان مومون، ولا هنا غنديرو اون شارج لي يونيفورمون ريبارتي. الوحدة ديالها بديكا نيوتن، وتكون نازلة مع زد، يعني موان مثلا moins 400 ديكا نيوتن باغ متر. اجوتي ونابليكي. فيرمي. دونك اون فوا كتفيرمي كتمشي لي شارج، يمكن لك تافيشيهم من هنايا. دونك هادو هما لي شارج، وهادي ديسكريبسيون ديال لي شارج. دونك بي زد موان 400. دونك اي حاجة كتخص لافيشاج كاينة هنايا تحت. دونك نحيدو. دونك هنايا عندنا البوا بروبر، عندنا كيو اللي هي الشارج ديكسبلوطاسيون اللي مابليكي على لا بودر. نجيو ماتنون دي كومبينيزون دو شارج. إذا نديرو اون كومبينيزون دو شارج مانيوال. الأولى غادي تكون ألتيم، اللي باش غادي ديمونسيونيو لا بودر هي ألتيم. اوكي. وهنا غادي ندوز لي شارج بيرمانونت بالكوفيسيون ديالها. دونك بيان سور البيرمانون كوفيسيون ديالو 1.33 في سي ام 66. دونك هو اوتوماتيكمون غادي يدخل هاديك الكوفيسيون، دونك هاديك الكوفيسيون راهم اوريجيستري هنايا. دونك لاحظتي البوا بروبر ولا البيرمانون كيتضرب في 1.33، و ليكسبلوطاسيون كتضرب في 1.5 والفون اكسيتيرا. دونك اوتوماتيكمون يدوز هذا غيدوزو بالكوفيسيون ديال 1.33، ويدوز هذا غيدوزو بالكوفيسيون ديالو اللي هو 1.5. وندير ابليكي. ندير عاوتاني نوفيل كومبينيزون دو شارج. هاد المرة غناخدو ديال الديبلاسمون، نسميها السيرفيس. اوكي. دونك هاد المرة إلا لاحظتي هنا راه تزادت هاديك التخوازيام فورس لي ستة اللي فيها الكومبينيزون ديال هاد لي دو. دونك هنايا بالنسبة حيت حنا خدامين في الديبلاسمون، دونك لي كوفيسيون كاملين واحد. دونك سو سون دي اون كومبينيزون نون بونديري. دونك ندوزو للبوا بروبر وندوزو كيو وهذا وندير ابليكي. دونك فيرمي. ونجي دابا هنا ونبقاو لي دو شارج لي كرييت في الأول، و لا شارج ألتيم و لا شارج ديال السيرفيس. يمكن ليا ندخل هنا إلا بغيتي دير شي مراجعة على لي شارج، تجي هنا شارجمون. سي بون. و يمكن ليك إلا بغيتي تشوف هنايا لي شارج لي عندك هما هنايا، و إلا بغيتي تموديفي شي فالور. مثلا هنا كانت عندنا موان 400، بغيتي ترجعها مثلا موان 500، دير هنا 500. اوكي. ونرجع للمنيو ديالنا. سي بون. دونك جو بونس بان لا بودر ها هي واجدة. يمكن لينا دابا ندوزو للريزولتا، نافيشيو لي ريزولتا ديالها. دونك هنا كيقول لنا اكزيج ان كالكول. دونك هنا خصنا نديرو
le calcul, lancer le calcul. Donc c'est bon. Il y a le diagramme. قبل ما نافيشي لي ديالها نمشي للبارامتر ونشوف لي بارامتر ديال لافيشاج ديال الدياغرام. دونك هنا عندنا ديال التكست باش يافيشي ليا لي زانفورماسيون على المومون شحال كيساوي في لي زيكستريميتي في الماركس اكسيتيرا. مثلا ندير ديفيرونت كولور، ندير كولور يونيفورم، ندير ابليكي، نجي دابا هنا نافيشي مثلا المومون دو فليكسيون. دونك هذا هو المومون دو فليكسيون. دونك الماكس ديالو هو 2250. هذا faut faire attention هذا بالنسبة لكليب لا شارج كليب. دونك بالنسبة للبور بروب غتكون صغيرة بيان سور بلوس بلاسيك. إلا بغيتي الكومبينيزون ديالهم بجوج هي 3422. سينون إلا بغيتي المومون دو فليكسيون في الكاد سيرفيس دونك حنا بعدا نديرو في المومون دو فليكسيون في السيرفيس بيان سور غنحتاجوها في الإلشين بور ديمونسيوني. دونك إلا بغيتي تافيشي مي ديالهم ديال لي زيفور ترونشون دونك نديرو ابليكي. دونك فوالا بغيت afficher les réactions et maintenant afficher les réactions. Donc là bien sûr مكاينش un moment ما نديرش نافيشي نديرو ديسكريبسيون باش تطلع لي فالور. دونك هما هادو لي شارج لي رياكسيون لي عندنا فهاد لابودر. وبالنسبة للديفورمي دونك غادا نحيد هاديك لافيشاج ديال لي فور ترونشون ونجيو هنا نديفورمي ونافيشيها افيك دونك غير لاحظتي عندنا déplacement max هو 28,6 سنتيمتر. بزاف حيت بيان سور عندنا بروفيل فيكول دونك هذا غالبا ما غيكونش دايز في لابودر. دونك هنا نورمالمون غتكون عندنا لا فلاش ليميت مثلا إلا افترضنا هي إل سور 200 هنا عندي 6 متر يعني 600 سور 200 هي 3 سنتيمتر نورمالمون إلا مبقاش نديباسي. دونك نحيد هاد لافيشاج ديال الريزولتا. déformer appliquer كذلك les réactions de l'affichage. C'est bon. Donc une fois c'est vite nous دابا la partie ديال الديمونسيونمون ديال لاسي. une fois c'est دخلنا لهاد لا بارتي هادي وبغا كريي لي فامي مثلا هنا ما كتبانش ما عندناش بزاف ديال لي فار دونك عندنا فامي وحده نديرو نوفو فامي النمرة ديالها هي 1 ليست ديال لي بياس زعما لي بياس لي مكونة من هاد لا فامي 1 هي لا بار نافيشيو النمرة هي لا بار 1 بوحدها. وبغيت مثلا السيكسيون ديال لا بار 1 تكون ما بين الH E A et l'IPE. دونك هنا في لو شوا ديالو ملي غيبغي يديمونسيوني ما غيخرجش على الH E A و l'IPE. دونك مثلا نسميها شي حاجة بودر أسي نخليها أسي بارتي فو أونغيستر. دونك لا فامي ديالنا هي هادي الأولى. دونك إلا جينا هنا لفيريفيكاسيون ديال لا فامي أنا باش غادي نفيريفيوها بالإلسين من 3 إلا كانت من 1 حتى 3 ماشي مشكلة. أصلا الماكس ديال لي شارج في هاد الحالة عندنا حنايا هي 3 دونك كالكولي. دونك هنا بيان سور الإي بي أو مجاش
C'est bon. Donc هنا غادي نمشيو للديمونسيونمون. فوا فيريفينا بقيلا مديتاش غندوزو نديمونسيونيو ونديرو لا فامي ان. نقول ليه اوبتيميزي لينا لو بوا. اوكي ونعاود الكالكول. هنا غيقول لك الا بغيتي تركب اش او ا هو اللي اوبتيميزي في البوا اش او 160. بون انا عندك اش او 160 اوبتيميزي في البوا ولا تركب الاي بي او 270. دونك هنا مثلا نديرو لو شوا ديالنا هو الاش او ا 160. دونك هنا كيافيشي لنا واحد الراسيو، والراسيو هو إلا درت هنا الريزلتا ديتايي غادي تلقى بأن الراسيو هو الرابور دو لا كونترينت نورمال سور لا كونترينت ادميسيبل. دونك كونترينت ادميسيبل هي 295 ميجا باسكال، وهنا لا كونترينت لي عندنا في لابودر دونك خصها تكون صغار من واحد. دونك كلما قربت لواحد سي بيان، إلا فاتش واحد راه نو فيريفي، وما خص إلا كانت بعيدة على واحد يعني كانت 0.1 0.2 اكسيتيرا غادي يكون نو اوبتيميز. دونك نكليكي على الاش او ونولي شونجي. سي بون. متنساش هنا بأنه غادي كيفاش تاعو ديما فهمت كيفاش تاعو منخرجش. سي بون. دونك نعاودو الكالكول حيت تبدل لينا لي بروغرام. ندير دابا فيريفيكاسيون. اوكي دونك الاش او هو دايز افيك ان راسيو مزيان 0.8. دابا عطينا لا فلاش. نجي دابا نيمونسيونيو نفيريفيو لا فلاش ديال الأولى. هاد المرة باش نفيريفيوها ماشي بالألتيم، نفيريفيوها باش بالسيرفيس يعني بالنيميرو 4 حيات. سي بون. دونك ندير كالكولي. هنا الاش او ا دايز افيك ان راسيو مزيان ديال 0.85. دونك كليكي دو فوا. هنا لاحظ معايا لا فلاش قلنا كيما نمدلها 3 سنتيمتر ال 0.200 ال 0.200 و أما لا فلاش اللي خرجت لي هي 2.5 بهاد لابودر. وباش نسالي باش ندير الفيريفيكاسيون بجوج على فوق التيم والسيرفيس نكتب نزيد هنا الفيريفيكاسيون ديال البياس كلشيهم بجوج والتيم اي سيرفيس ونولي كالكولي اي فوالا. دونك هادي هي البروفيل دايز في لي دو فيريفيكاسيون. Donc c'est tout pour votre tutoriel. Donc on va faire d'autres exercices باش نزيدو نديتايو à la prochaine.